إله إلا الله. طبعا احترامي للوقف الفني، أنا بصراحة مصدومة، كنت عبالي راح يشجعون انه احنا نبين واجهة حلوة، واجهة مشرقة عن العراق وعن دين الإسلام.